ካብ እግዚአብሔር አቦናን ካብ ጎይታናን መድኃኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ጸጋን ሰላምን ንዓኻትኩም ይኹን በዛው መዓልት እዚኣ ኣብ ሞንጎና ሊቀ ካህናት አቦሺ ተክለማርያም መርካጽየን ተረኺቦም ኣለው በምክንያት ንዛራረበሉ ድማ ሓደ ዓቢ መጽሓፍ 665 ገጽ ደሓዘ ጽሒፎም ስለዘለው በዚ መጽሓፍ እዚ እንታይ ትሕዝቱኡ ካብ ምንታይ am ተበጊሰም ጽሒፎሞ እንታይ ዝኣመሰለ ኣብ ውሽጡ ተሕዝቶ ኣለዎ ካብቲ ሰፊሕ መጽሓፍ ገለ ብክፋሉ ግን ኣብዚ ሓጺር ዕላል ዝህልወና ግዜ ንእሽቶ ገለ ነገር ክንትን ከፊና ስለዚ መራኸቢና በዚ ስለዝኾነ ኣብ መውዳእታ ድማ እቲ ዝርግሓሉ መዓልትን ዕለትን ሰዓታትን ሓበሬታ ክሕልፈ ስጋብ መወዳእታ ክትከታተሉና መንፈሳዊ ዕልሚ ነቕርብ ክብረታ ሃበለኝ هراي أبونا بوشي تخلماريا مركزيون مجمرتان ختم مانشستر مقعدهن مصاهم زراها بنادما عبي قدايو نسودما زيا بتكريستيان توحدو إرترا بمعبل بوليتيكا ختحقون زنبرو تعاملات زبل حدا عبين أقداسن مصحف صحفكم اللهمو بزينا كنزارا ربدلنا سلغزيخوم سلكل ነገር دمانا املاحنا مسغنمو نابخم أبونا بسم الله وول وفس قدوس أحد أملاك آمين آمين بتعم دس لني سلامتاي إذا متحف تصحفوا أموداتها بتصحوس كم زي حجي نخزر قاعد واقع له كذي بتصحو زعبو خنزار مخالنا بتعم باهي بلني دس كاولني مخنياتو لازم متحف كوينو نخوت بزح كسر حلو ثاني حدا خميس سلازي يتتجبر دخام مودعتو بخمسة عبعوت خودع مخالو كون العرض حق سنة نجاري اللي سلازي بزعز متحف زي خنزار بدماء قداسيو معناته كزار بالناس جبؤون سلازي سلازي نتي بزعز متحف زقرب زخونة حتى كملس عجمية بالليل سلازي بو خنزار مخالنا نخلتين عن عايكونا نعخات يزول بار أبونا مجمرة نزاع عباين قداسيتن زخونة مصحف كامنت هذا بجيسكم يوم كتصحفوا فتيمكم بس كم مجمرتها اتنابهم زمصح حساب كم يبليو كندز أكل عب مصحف بتاريخ توهد بيت كريستيان إرترا كرهولو كاب شحن شعات 291 حدن سقاب حجي بفلاي ززنتو مصحف هاي تصحفن نمجمرتها مصحف يا زي مصحف زي كتب بحال تخيل مالتي ስለዚህ ነዚህ ቅዱስ ሐሳብ ዚ ወይ ነዚህ ዓቢ ዕላማ ዚ ንትውልድ ድማ ከሐልፍ ዘለዎ ዝግብኦ ከም መንባሩ መጠን ብኸመይ አቢሉ ዚ ሐሳብ ዚ ናባኹም መጽዩ ንሰማዓይ ገለ ክትብሉ ወደን وأنا أب 94 كاب هاجر سدت كاب جرمن نعدي تبليسه نعدي خملس زغورنا مخنيات دما أبتو وانتي تا بتخريستيان توهدو هايلا جمر سلازنا برت سلازي عاوخ تحقاقزو زخول سوات يدلينا اللو تباهيلو أنا ونت بصوعتا سلازو يصحاني بزي ما قدزي بزي مخنيات زي أنا نسمرا 94 كمل الزخالكو انبر خالد زملس مخنيات هاي نبرننجن بتخريستياننا بزوح كسرح زلو زتا زو على حدر بزوح صقمات ويدما بزوح ملس اللي حطوها زلوا بتخريستيان كم مخانا متن ناتيجي نزلونا غزي ويدما نشعنا عطو زنورنا مدرخ تبقع بتخريستيان كوينا خطركب بحر كوينا بقدي كسرح زقبو بزوح نغير نيرو انا وانت خوني ابتا بتخريستيان عابي ودفنو تبرهاني عبد العلي دياقون مخاني ودفنو تبرهان ونيه سلازي عبتنا من اسيات قداي ادمي ملو مز قداي زي عاب يخبل خيل سلازي زو قدايجين عيون سمعنا نيرو سلازي تي عدي مئتاو زبل صاوعيت مسترخبه عينك حسيده لخون بار بزحات قدفت قاقل لخا مغنياتو عداتيخا تخونيتات كم تسخات دليو خوينو انت زي صنحكا عب صقم كتوكايو سلازي قدم تخونيتا هدي الكاريو دحرت باللس ويدما انتاي توسن شعو تفلط امبر حجي مزح جلو خونيتات انتاي كم زلو بقدمي خازي فلت
عد خيد يمبال زقون عيكونان سلازي انت حسب كان حيزب الحساب بيما بتسقام قريب يجن أنا قريسة بتخريستيان سبب اللي قالوا سلازي أنا كابتن أنت بتخريستيان كود كختسو صنحوا حدا كوينه مثل حي تفلتي سلازي حجي ما أبتي زاوية تخريستيان زي حجي تقبره تبقسو ويدما أب حدش مدركات أتوزلا مخنياتو أكل نا إثيوبيا بتخريستيان كوينا ويدما أكل مدر حبشة زلا بتخريستيان كوينا نشعين شعتم مثل عمز أكل توقعيزها حجي حدش نا إرترا أرثوذكس بتخريستيان تبعيلا تقوم زلا سلازي بس حدش من النت حدش راح حدش مجمار ياخذ جمر بس مخنيات زي نحنا ونتقوني قال لنا قر عقمنا خنقبر نخلينا عزب الأمنا سلازي نبراني بزين عدخ من اللي زخالكو سلازي بزي أو عد صنيحي عد خاطر زغوران مخنياتون زين يرو سلازي صبوق صراحه انه هندو زاكل تصويعكم اتاوكم ارثوذكساويت بيتكريستيان إرترا دما مستي حدش كونتات مستني هاجر حداش كوينا ناي بعلام محدار حيزا كتبقس تدليلو اقداسي ساعاتيهم تصويعكم نزغلو نجار أبت مصحفون أنا أقدم من BBS لزله تردي لهم كنت صحفو زقددكم مخنيات جن انتايتي بخميتي عم مصحف كتصفروا نزغلو زحسبكم له كابيت مبقسي تعاته لتعب بتخريستيان زلبري حدا غازيطان حدا مصيت نعو كمرحيو حلفنا تواهبني سلازي أبتي سرح غازيطا خنتف صنيحي سلازي أب سرح غازيطا دحري تنتف اللوخا كل تزكاي زلو خنتات كل الصعب اللوخا تكاتاتل اللوخا علتاوي تريو نغاريو سلازي تي أبي تخريستيان كجبر ذلة زنبري حدش نايسرح منفس ويدما تابي تخريستيان كنت قاعدول زلوا مسمر زي انتهى خوز جبوا ملسي زي ترخبوا حتى ينيرو نتي عم منبر باتريارك زنبر السب كل ون زي خبيد انتهى خوز زلوان مغنياتو ملكو زي فلي ترابي تخريستيان الله ترى تباهي لامبر نابيا ختبل انتهى تجبر ويدما تي أنا حقوا انت حذا من مزي ملسي زي ترخبوا بزوح تتاتي نيرو سلازي مزغلو قلت بتم بال نيرو مغنياتو عم سرح غازيطا خمهلاوي متن دما نفس زنبرت عقامات كان العلو انت بوزوح انت بحدات كتزاربلو ناقدني نيرو سلازي كاب تسرح غازيطا ويدما خابتم اب غازيطا سرح زنبر سوات نلعلي بزعوات شعو زنبر خنيتا كردا زخل سباي نبرن سلازي تسرحون سلازي قددنا كم زبالكو تحدش ناي سرح تبقسو ويدما حداث تقوم زنبر بيت خريستيان ملسي اللي يحطو بزوح نيرو كملس زي كعلا ابتو وانتي انت دعزا بيت خريستيان زيا كتنقاسقس كوينا نتيب قدمي زنبر حطوتات كتملس كتكل يروا نزي حطوتات زي كتملس تخل بيت خريستيان قد على برتن مغنياتو مجمرات منبر باتريارك ويدما منبر قسنا شعوكا منبر باتريارك كلن اتعقم حدات يزلو حدات سبي يزلو تمكرو زلو بزح يكونن سلازي كل قد صح يزو بسرعات تاوي تخريستيان كتبقز دحر كوينا زو كل زي تحطو بيمام تقام زمص مرسخ ركب ديروو سلازي عبزو قداز زي بقدي ابسرح غازيطا خمهلاونا متن دما خنصحف نز بزعبات زنبر خونتا كل زارب نقددلو مخنيات نيريو لازم من مقاع تمسحف شعوق قليل وانت زي نبره مخنيات نروست منبر باترياركون ويدما منبر بسنا خصاورو زخيل اي نبرن مخنياتو اذا نبره جيغاتات نعو مبقس غيركا فتح ركاب زكالو بيلكا خطمت انت زيكي الكا تي تاوي تخريسان كتكي تخيليا زبحال نغير اي نبرن سلازي عاو بالكا خطمت دحركون كاخا نعو لازم بلو زلنا حطكم اللي زخل حين خاين ورنا بيت خريستيان سلازي زعاز قداي زي كنزارب ناقدني كنصحف ناقدني نيرو سلازي مصحف زغن مجمريا توم باباسات توم ابوتا زبحال شعو مجمريا زنور باباسات مجمريا ابن فيليبوس ابن مقاريس ابن يعقوب سلسته مزرم بتوانتي كمزي اقدي بزولكو زتدالون زتقربن نتحلف نتي سكم زخل بقعزلو
محضر سلزي نبره نبى حق تصعقم نيرو أبت وانتي تمجدي كله قليل نيرو تسرح كله بقليل خير نيرو كنبل وين خلينا بزخونه جن تي زنبره سرح بزح خوينو سبقن سلزي نبره ناي سينودوس مرحي ويدما ناي سينودوس أبومبر كوينو عبنا فيليبوس كبر حخلو عبنا مكاريوس جن 4-5 تبغى تحيزوا بنيرهم سلام تا سب سلزي له زخول زي عبنا مكاريوس بينهم تسكي مم نيرهم سبع نبرنيا خليك بتوانت باباسات عين ورون بدحريتهم 5 باباسات تمريتهم كقلت حساب زمتو زم سلستهم زنبور بتوانتي سلزي شعوناي تصقم نتجزي خمين حلفو طراي يزنبر امبر قرصا حيزو سرعات حيزو خيد تقربه ويدما استدالو ነገር አይነበረን በዚህ ምክንያት زي و በዚህ ነበር ሁኔታት ክንጽሕፍ ክንዛረብ ናግድኒ ነይሩ ስለዚ ቀሊ ስራሕ አይነበረን በትዋንቲ ክብል ክእል ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ ሁሉ ቅድሜና ተቀሚጡ ከሎ ድማ ከይጽሐፍና ሰክንብል አይንኽእልን ስለዚ ካቡ ምስ መጽዩ ካብዚ ብሎ ዘለኹ እዋን ተዓኪቡ ምስ መጽያ ቤተ ክርስቲያን ጸገማት እንዳወዝሑ ዘሰማምዑ ዘራዳዱ ፍታሕ ዘድልዮም ጉዳያት እንዳወዝሑ ምስከዱ بقدي خنصحف تجديدنا سلازي غازيطانا بزح غزي صحيفويو كل سب فلطي زي حيليلو برتعيلو زي تلمدغن ابو عبتي انكان بهاجرنا صاحب بيت ክርስቲያንና زي تلمديسو زيد ما يغاچونا نيرو مخنياتو فلاي نعاينتي عبتنا غازيطا سرح تقميطه زنبر كسب نعاي بزح فتنا نيرو قبل خيل قليلاي نبرن نرسوم تباباسا زقبلو وينبرون الذي زين كندزين بزخول زي حليفات هذا تخرسيان عبد الحج بصيحته زلا بصيحه جن تصقم تفتح بحال يكون سلازي منم كو ابو تمنبر باتريارك ويا بصراح غازيطا الله خزبلون تزيكونكو جن ازي تصقمات كجمر جمير حساب حجي كابي جمير عبيكم ذا حق نفلطي سلازي ازي قداي زي نحنا تزي تزاربنا له خلق زاربلو زخل سبيلن سلازي تصقم بيت كريستيان حمام بيت كريستيان حساب زخونه فتح ركوبه إلا ما سلنا عمن مبار دحرف فتح ركوبه خير قدم تحمام انتاي خفلت كخيل له مبار حجيت عقام الحمام بيت كريستيانيو تعاكبو مصحف عقيلو زركب زلو زيو يردعني بعبيون ناي سنه صحف توهبو سلازلكم مستحمام نايت بيت كريستيان لتتولدي نخحلف تابيت كريستيان دما خاب حلفاته ماهيرا زحشه زبلص ان حزب اغلغلوت نو تغبر نز كله قمت زئتو مخانو رديو ابزي اغن مسرته امين تبل ابسمرا اب 1965 زتحتمت قداميت مصحف علاتكم قدمنا ابزا مصحف زيا مسغاري اب 1965 ندحري تملسنا كنريو خلنا بدرجه توحدو يخون بدرجه خم هاجر كنريو خلنا أبتو وانتي شحن شعاتي من 1965 سنة صحف بمصحف وصيو زرقة نيرو تتباهلو بصابعت زغصري خوم زخل ስለዚህ በተዋሃደ ደረጃ ክንሪያ خلنا ምናልባት ካብ ቀዳመይቲ ዝተጻሕፈትና የትግርኛ መጽሐፉን ንኽትከውን ልዑል ተኽእሎ ዘለዋ መጽሐፍ ይኹም ኣዳሊኹም ኣብቲ እዋነቲ እንታይ ዝዓለመ ነሩቲ ክጽሕፉ ዘገደደኩም በኸመይ መገዲ ይኹን ከነዚኣ ከተዳሉ ዋኺልኩም ነቲ ሽዑ ዝነበረ ኩነታት ዘኪርኩም ገለበሉና ሞ ናብታ መጽሐፍ ክንመለስ وخبزل كافسان حمشتن إذا مسرت عبين تبهال مصحف كتصحف كإله كتصحف كله أنا كتصحف مصحف تقريبا فلتنا قرونا أنا برنن حق ذروا مصحفنا كتصحف بهال حساب كبي كمتص عندما يون نخمود بقى عينا برن جنان إشتين يربط وانتي جن كما قالت عمي نتوم إخزابير أما قصتي قبلهم كورد الجازمات حروت أباي أنا نسومن درجة خم ودن وكم ولادن ولدن نيرو مقربنا سلذي أنا حدا معلتي نبوي جازماتي إذا عند مريم زلوا بيت مرت سكندر سكول الله إلمنتر سكول الله جن زوم أبز عبي زلوا قلعت مش بيت خريستيان كفالة طعم زخيل ويد ما دك بيت خريستيان كوينهم كعبي زخيلهم زخونة تقرب نجاري لنا سلذي سلام تايو إذا مصحف زي دالو زعز مصحف زي حتى مالو بقدسي
أب جمز زعتو ويلا خم حساب أقري لهم نسوم دما أبو دجاز ماتي ندعي تاكم زرعة من تالهم ودحنا صحافي لنا إحنا حجيا سبات كندلا عين خينا صحيف خيل يتلكب على خاص صحافي لهم أنا سيدي حدش نقرينا عيوا أنا زيك مصحف كصحف زخيل فتيمة تقع حسابي أنا ورين عقموني بالليني ليه زقمت ليش تاوني ربع عدمه الذين زخ قبر فتيمة حساباتي أنا ورين فتيمو حركم وصل لبيد قد ما تجن ولا مو كفتن بعري له قلت صحيفة زيا ختكون دوت خيلي لما سقرب كلهم عينهم يحاسوين أبو قد ماتي إذا مصحفكم تحتم غيرهم ما أتبيت مرتقم تتقم الله مبعثاوي مصحف مالت بزعما بيت كريستيان كفلطوم زخنتهم تمهارو تحزون متن زباله بتزنبرن عدمن قالن سفح نيرو خبلو لاكي الا زخونه خويني كن اتا مصحف بتو انت تصحف زخالت بزما قد زيو شعو بتو انت عسريحه بدحريو كن سدت مصي كلنا ون دغخدنا بدحريوتي بيت كريستيان بودي قصيلو خاوز حيش نغير فطير دي فلط نغير يبلين كن بزي ما قدين حتى كان ملاس زاكل بزي ما قد زي بلي تا مصحف صحيفه انا مبالي تا مسرت عبي زبال عبسسان حمشته كتصحف كلها بزملك زياد صحيفه هو صبوقي مخنياتو مستناي حجي بصيحهم زلهم درجه مسو خناصاصرو سلازي دولو خيمو صبوقي دما نابزا مصحف كنملس اذا مصحف بزح تاريخ حيزالا مهاريت مصحف كتكون كم تخيل دما اي تطارطرنيا تسمي سنبباو اناتو ولقاوي رديتو خف كنسمعنا بتكرسيانا خا مجمرتا سغا بزح جيك تغواص اغوص زله خونتات تناخيف زله مصحف اتي بعابيو نتا بتكرسيان كم مجمرتا قرصان محز ابز تغبرلو ወይ ድማ ትግዚያው ሲኖዶስ ዝበሃል ካብዝ ተሰራዓሉ ጀሚሩ ዝጋብቲ ኣብ ጋዜጣ ዝገጠመኩም ሓርጎዝ ጎጽ በሙሉ ተጻሒፍሎ ምስ ጋዜጣ ዘመን ዝገበርኩሞ ቃለ መሕትቱን እታ ጋዜጣ ኣብዚ መጽሐፍኩም ከም ዘለዋ ብስእላት ያላ ተጽሑፉና አትይሎ ማለት እዩ ምስ ዘመን ጋዜጣ ቃለ ምልልስ ንኽትገብሩ ዝደረኸኩም ኩነታት እንታይ ስለ ዝነበረ እዩ من زمن زجبركمو أزيو تأفافي سجاب بيت ما أثرت كوردوكم كم زخيل كبيد زخون واقع كخفل كم زخيل قمت أين بروكم من ديو سلازي نتي أبشع زجبركمو نتخبيد واقع زخفل مسناي زمن جازيتا أو تصحيف الزلو سلمن تايهم نأخذ جبرو مريضكم بزعبو دحربايتا ملسلكم قال اختولو نايدي ونظام صحف ديا خصحف زغبرن بزح مخنيات نيريو سلمان تايو عم تقدم زنبر اوان بتغازيطانا خونه بتمصحيتنا نبي كريستيان اتخبحال زغبو كله بغازيطانا غيرنا نصحف نيرناينا نسينو دسون كبدقاسو برابر زخللو حساب نقرب نيرناينا بيت كريستيان بحدغا لا سلازي اكايدانا خنصبق علونا تباهيلو بزح غزي صحف نيريو جن تبع باسات فتوى ينور نصحف زخمو قسا خوينو سمعهم سلازنبره فتوى ينورون نعاون تخونه بصبع عين زري ان عين برن غونو خوينو تغداكم اندا بلاي خيدو انت خونه جن ابزي خلتشحن حدن ابيلو حدش ነገር ተፈጢሩ ስልማ በሃንደ ቤት አብንዳ ማርያምን ማለት ፍኖተ ብርሃን ማለትዩ اب عداغ حمص انداسلاسي ابز خلته زغن قلعه سبيتي بكابيم من وديبوم بخميم مصيوم زوال حد يفلط نخلتي حدغا وديقوم تنامل اساس من قسقاساو زغبر زنبره نعو مصحفتو مصحف قدو كترفنا ديدي بتوانتي سلازي زي قداي زي نخل ز سنبد كواتنبره نتمنبر بسنا ግን ምንም አይተሰሙን ታግበርኩም ዘለውን ክፈልጥ ደለይ መስልን ካሊ ትረፍ መግለጽ ኸውጽ ግባን ይር መውጽ ግን መግለጽ ግን ሃበም ዝዓዝ ጉዳጂ ስቂሉ የግዳስ እቶም በትዋንቲ አቦ ቤተክርስቲያን ዝበሃሉ ዝነበሩ አቡነ ፊሊጶስ አብ ሓዝሓዝ እንደ አቡነ ተክለ ሃይማኖት ንግደት ነይሩ
كيدوم أبتقبع تزاربو تتجبر أبن دماريان كنا أبن داس اللاسي خمس أبو توسيدو بقى بفلا تناديتات كقصلو خنزلون يتذكر زلونا من السياق من قصاص أبيت خريستيان نان بيت خريستيان عيوكلني عين هناني سلازي درجة قوت على خطف على زعينتي ليرو سلازي تجازيتنيا أماني العسرات نقول حجي أسرع عمود حليفه تعسير يزلو كم بزقات عم ذكره قبّا النايو أماني العسرات مسيو حاتيتني تخونتات أبيت خريستيان زخي زلو انتهى يويلو حاتيتني أنا دمات زنبر خونتات شعوق اللي يصلوا لا عاونا فيليبوس كم أبو بيت خريستيان كوينهم كبكعو تزقبر زلو كم صبوق عبنث كوسا كقصل زلو يلوم مجلسه هبوم إذا خب خمي تريو يلني زين بيت خريستيان يوكلني نعم تزي كوين بر البيت خريستيان زوكل أبها لا أيكونن تي عاونا فيليبوس يلوم زبها زلو وخل سب سمعوي جن زين بيت خريستيان زوكل أبها لا أيكونن إليه حدا ترز ولا متشس بتوعنتي دفير كاخد صحف قبوي زي بحال بزح قالات تزاريبه بزي مخنيا زي ما كاب سراح تسوقيقه مالس كاب سراحنا مزقاق صعبين اخذتي له لي سلازي بزيوتي مسمانيه زغوركو تزنبره بيت كريستيان صقم بتوانتي بقلص سل تزاربنا له ويدما لتمانيه زملسو حتو سلاز ملسكو بزي مخنيا زي كاب سراح سقوق مخنيات كويدو أنا نتي منبر باتريارك موداتا اتفعل لنالو بز مجد زيو بوبيلو دما سقاي بلن ناب اسرويت زأت ونون كوينو ترخيبو اندا جناون اب اسرويت اتين ويح وان اب اسرويت صنيحه سلازي زي صعبين الشعوب بزز مصاي مجد بتا ابو فيليبوس ذهبو زي مالس قلع زي بحال مجلصي بيت كريستيان زي وكل مجلصي لك عيكون إذن عام تجكون بيت كريستيان عيوكلانيو بيت كريستيان كم زع عيتبلنيا سلازو بالكو زينيرو نمبالي هو كبيدي نيرو قناتات يرداني أماني الأسرات جن أبتي غازيتا خمزي رأهو بتدغاغامي بس ناي أبونا فيليبوس يكون تزغات أما أبناي بتمرت سنبت ناي أرثوذكساويت بيت كريستيان هون بزعبا زطراي زي كون أماني الأسرات نزي ززور أكل الله ديلو دغاغيمو زحتكم زنبرت حتيا لذي بأخم زمس ملسدما وانا لو نزي بدحريت كوينو زيق زلو أكل وانا تعادي قد حزلو زولو عينة قالاتنا تتقونكم يخم صحيفكم منيركم هجي تي وانا نعوز عقرقر زلو بدقا خوينو سي ماني مالتكم ماني يخم تولو نيركم ونسو خبت قديمة زولكو بيت كريستيان كجمر كلها 9 البوليتيكا تقاطع روايو حزب تاع بيت كريستيان حزب توحدو حنت خيبله جن بعلو تمنجستي باباس زمص الله بعلو باباسات شملا بعلو باباسات امريدو بتاع الله بعلو منين بيت كريستيان توحدو ايتفلطنا خمتي امسلانا تعافين سقيلوتي ايدين كوالالو سلو زبحالتا وانا بيت كريستيان زخونه بيت كريستيان ابتخل زيلا خلا بشما بزح ነገር ግበር ነይሩ ስለዚህ እንደገና حمشته ጳጳሳት ምርጫ ግበር ኮሎ ታበ ተክሲያን በዛዝ ሁሉ ዝፈልጠ ይብለን ኩሉ ታአጀንዳ አብይድ ማዓል ናይዝጊ ነይሩ እቲ ፖለቲካ ይትኹል ጾታ ዝገብር ዝነበረ ግን ብሽም ቤተክርስቲያን ተዋህዶ እዩ ስለዚህ ነዚ ሁሉ ዝገብር ዘሎ ተድሕር መጋረጃ ዘሎ ፖለቲካ እዩ ንምባል ካለ ሓይልሎ ዝብሎ ዝነበርኩ ነቲ ፖለቲካ እሱ ዝገብር ዘሎ ንምባል እዚ ድማ ዝቋንቋዚ ቶምሰ ፖለቲካ فولت وردوهم كذا مسكنهم ونقبعنا مخنياتو بتسعو دي كلا حدا قام كسعب مخاعله جن إجابير بيدهم ثلاثة حزلي بهوته يركوا الله خسق على منبر على خمسة قبعنا اللي علي دفيرة يخبي الخل بزوح دفر زي قبونا قر دفيرة يجن إجابير طعميو إجابير كنت أفهم خنتي دلينا إنه بهوته ترخيم ناس قاعد حجي مسحب كنت صحفوا كوات نبرق عن زا سقاي أبي تغرسان نبره تهزم خفلطهم أنتي ويدما إذا ناتكم ولدو زدهرينا زلولدو خفلطو بيت كريستيان توحدو انتهي نيو بتصقما إلكا أبكندي انتهيدو زبهال بيشبوت مردي بزلو بتشيبت بزخونه بقدي إذا ما تحفظ تتحفظ زلو سلازي
حمامن كانزام بيت خريستيان تهزب منقار يتناتي بفلا زيناتكم ولدو دحري بيت خريستيان زلو صقم كفلت زي كالي كم قبول وسيدو خيدي زا بيت خريستيان علان دا تبالك تموت تخيليا بزي مغنيات زي اتي بيت خريستيان زلو نع زي وكل زي تقبرو بزح تقبارا ازي بيچبوت ازي نشتا ولدو خفلطو له زبليو زي مصحف ون انا عليك صحفو لي تبغسكون كده حقي لازم مصحف زي صحف زغورني ممر تولد بران ويا ابا تولد بران عند مسكل يوم انا ابو هولاند خوينا حد جدي تليفون دويل لهم زي معاسي 2007 لك 2007 لازم زعابه تخسال علنا اعلنا قال قروب دحر سمع لهم مني بزعما زي بيت خريستيان تحلفوا زلا حقوز قوس سي قال خصحفلك مصحف كتصحفلك حاسبك دولو هايلهم حيتومني حتتكو حسبكوني لي حقهم يوم دما منم اب حساباتي يعني بره وا اما زي دحري مصحف سفيرو تدحرينا زلولو دخفلط زي كال دامو اذا بتخريستيان زياد زي صبا زلو ነገር ጽባህ ጥፋት ጥራይ ሞት ይخوዝ خل ስለዚህ ትድሕሬና ዘሎ ወለዶ እቲ ዝሐልፍናዮ ንሕና ወይዛ ቤተክርስቲያን ዝያዝ خفلت ዋጋ ክፈልጥ ክኽእል ኣለሞ እዚ በሐላፍነት ተወስደለካ ክጽሕፈለካ ስለዝወሉኒ ካብ 2007 ጀሚረ ሕጊግ እንዳበልከ ክጽሕፎ ጸኒሐ ምክንያቱ እቲ ክንድዛ አክል ግዜ ዝወሰደለይ ስለምንታዩ ንክጽሕፍ ድሕር ኮንካ ብዙሕ ነገር የድለካ ማለሲ سندات كتجمع ختجنسل علوكا أفسدت جن زوم سندات زيوم يلون سلذي أنا ذكر يزولني مغنياتو عب كل عب منبر باتريارك نيره غازيتا إنيا خوينه نت غازيتا بتخسيان مريحة سلذي بزح فلت زخلوا العدل نيريو سلذي نزخ ذكرون نير ندحري تماليسه وتخونتات بعلي بزخل عقمي بتزي نورن تساتفو خصحف علوني لك زيابير مسجن ما يجس حقيقي له أبزيا بسيح له خندي عقبة بيزن عقبة دايبة بيزن مسكل كن زوج أخوي زغطرو زوج حف كوين خوات سمخالو سلز حقوس يبتعمي مخنياتو بزقات عمون ما مرتو الدوران كذكروا مدلين بيت خريستيان بزوح واجا زخفلو كبور زخون أبو دفار تبع فلات زورو سبع يوم الصبون مشكناي زي نحنا بصحنا زلنا جزيه بصحهم تزخنوا بعلهم بعفهم كزاربو خلوا ويكصحفوا خلوا نيرهم ግን تعدمه توديو تجزيو እንደፊዎም ابزي كابزي بموت كابزي حالفو حجي قال 10 عامتهم كوينو خون خليو ስለዚህ ንعኦም ነዞም ሰዓዚኦም بخبره نذكرهم مغبعنا ምክንያቱ ካብቶም ኣብ መድረኽ ቤተክርስቲያን ተዋህዶ نيرهم فلاطات تبعا زبحال بوتات قدمي ممهر تولد برهان شو مصواع سبيلن بفلطات ديو بلبونا ديو بمستوعال ديو بسبعات ديو بقناعات بيت خريستيان ديو قدمي ممهر تولد برهان سرع سب اين ورنان سلازي بزي قاطعمي شمون كذكرهم بتعمي باهز بلني صبوا ممهر وي ابا تولد برهان هذا معلتي نعوم زملكت غيرنا سفيح علال كان علل صبوا كوينو يسمعني بزح غزي كوا نالعلومينا بزح غزي بزعبون كنسرح مدبات حسيبنا يتساخعن حجي ግን بمخنيات زعباي مصحفكم ناي ابات ولد برهان كم مجمرتا كل بيت كريستيان توحدو زغبرو وعلت يخون استواصو يخون كل زدهسس قال معلتي كنزارارو لينا قالوت ابوتات قدم مززامنا ابزي مصحف تطقيسون كابزلو عبي وعلت نبيت كريستيان توحدو خبز غبرو حد خلته مو تقصلنا نمززام كنكيد ابقصالخا بخاده تحسس لنمدس ثم ابوتات زبحالو بعل عاني ابتابي تخريستان توليدنا بعبينا خبهال يزكال مخنيات بتحدو وغن تمهرون داينتاينا تمهراين داينتا دحركونكا بتخريستان توليدكا بعبيخا مالتيو እንደገና አብትዲቁና እግዚአብሔር ክንበጽሕ ፈቂድዎ እንደገና ዲያቆናት ኮይና ድማ አብና ማርያም ይናዓቢና እንደገና ድማ ማህበር ፍኖተ ብርሃን አቡ ስለተመሰረተ እንደገና ምዝ ማህበር መንእሰይ ፍኖተ ብርሃን ዝባሃል ወንጌል ማእከል ዝገበረ አገልግሎት አምስፋሕ ወይ መሰረት ሒዙ አብቲ መንእሰይ ወይ ወለደና መሰረት ገይርኩም ዝብገስ ጻዕር ዘካደ ማህበር አው ይናዓቢና በዚህ ምክንያት እዚ ንሕና ኩሎም ተዋቦታት
እንዳ ማርያም ዓቤተ ክርስቲያን ርእሰ አድባራት ይዝባል ስለዚህ ታዛ ዓቤት ቤተ ክርስቲያን ተሓርካ መላከ ሰላም ዲሜጥሮስ ምስ መጽዮም እንዳ ስላሴ እንዳ መድኃኔ ዓለም ክስራሕ ኺሉ እምበር እንዳ ማርያም ንበይና ንሙሉ አስመራ ዝነበረት ሓንቲ ቤተ ክርስቲያን እንዳ ማርያም እያ ስለዚህ ሁሉም ተማ ቦታት ኣብ እንዳ ማርያም እዮም ነይሮም ኣብቲ ንሕና ቆልዑ ዝዓብናሉ ቆልዑት ኮይና ዝዓብናሉ ቤተ ክርስቲያን ኣብኡ እዮም ነይሮም ስለዚህ ሁሉም እቶም ኣቦታት ንፈልጦ ማለት ዘይንፈልጦ ኣቦ ኣይነበረን ኩሎም ንፈልጦም ኢና ብዙሓት ድማ ኣብቲ መፅሓፈይ ኣስማቶም ጠቂሶም ኣለዉ ከም መዓል ጻፊ እዛዝ ገብረ ስላሴ ዓስቡ ከም ዓሊቀ መዘምራን መጎስ መዓል ኣባ ተወልደ ብርሃን መዓል ቀሺ በርሄ ወልደ ማርያም አቡነ ማርቆስ ዓቢ አቡነ ማርቆስ አቦናቶም ዓቢ ቀዳማይ ጳጳስ ኣዝዮም ተባዕ ዝኾኑ ኣዝዮም ውፉይ ወድ ቤተ ክርስቲያን ከም ዝመሰለ ንእንግሊዛውያን ከማን ገዛእቲ ኮይኖም እንግሊዛውያን ኣብ ዘለውሉ መድረኽ ክንዲዚኣ ተኣክል ፈሪሖም ንድሕሪ ዝብለሱ ዓይነ እተን ክብልዎን ዝግብኦም ደፊሮም ኣቁንቶም ናይ እንግሊዝ መኳንንቲ ኣብ ኤርትራ ዝነበሩ ዓው ኢሎም ክዛረቡ ዝኽእሉ ደፊሮም ተቢዖም ክዛረቡ ዝኽእሉ ኣቡነ ማርቆስ እዮም ነይሮም ሙሉእ ዝኾኑ ጳጳስ ናይ ብሓቂ መዓል ኣቡነ ማርቆስ ብዝኾነ መለክዕ እምፂና ክንዲ መዓል ኣቡነ ማርቆስ ዝኣክል ተባዓ ዝነበረ ሰብ ነይሩ ክንብል ኣይንኽእል ኢና ዝኾነ ኮይኑ መዓል መምህር ዓንደ ብርሃን ነዚ ተማሊ ዝሓለፍናዮ ናይ ስልጠና ካህናት ዝበሃል ቤት ትምህርቲ ዝመስረቱ ዋጋ ዝኸፈሉ ቤተ ክርስቲያን መወዳእቱ ድማ ከምቲ ኩላህና ተዋሪድና ተሰጎግና ካብ ቤተ ክርስቲያን ብኸምኡ ድማ ብውርደት እዮም ነቲ መድረኽ ቤተ ክርስቲያን ክገድፎ ዝኽኣሉ ስለዚ ኩሎም ቶም ኣቦታት ዋጋ ከፊሎም ዋጋ ከፍሉ ድማ ፀኒሖም እዮም ስለዚ ብመጠኑ ኣብ መፅሓፈይ ዳርጋ ንኩሉ ተንክፌ ኣለኹ ባህላየ ንኩሎም ከከምቲ ዝግብኦም ከምቲ ገሊፀ ዘለኹ ኣብዚኣ ንኩሉ ትገልጾ እያ ምክንያቱ እዛ ኣብዚኣ ፅሒፍያ ዘለኹ እንታይ ትብል ንሱ እቲ ናይዚ መፅሓፍ እዚ ፀሓፊ ዝኾነ ካህን ስምዒታዊ ኮይኑ ከይርከብ እሞ ኣብ ዓይንቲ ዕዝብቲ ከውድቆ ዝኽእል ጌጋ ፈፂሞም እንተኸይርከብ ኣቀራርባ ፅሑፉ ሚዛናዊ ኮይኑ ንኽርከብ ምስ ሕልኑ ሓያል ቃልሲ ኣካይድ እዩ ክበሃል ይከኣል በዚ ምክንያት እውን ንስምዒቱ ፀቂጡ ብምሓዝ እቲ መድረኽ ንሕልኑ ኣሕሊፉ ሂብዎ እዩ ስለዚ እውን እዚ መፅሓፍ እዚ ስም ብዙሓት ክጠቅስ ግድን ስለ ዝኾነ ነፍሲ ወከፍ ድማ በቲ ሽዑ ዝነበሮ ተሳትፎ ክጥቀስ ስለ ዝግባእ ስሙን ዝነበሮ ማዕርግን ብዘየገድስ እቲ ኣብቲ ሽዑ ዝነበሮ ገፀ ባህሪ ሒዝዩ ናብ መድረኽ እዚ መፅሓፍ እዚ ከም ዝቐርብ ተገይሩ ዘሎ ስለዚ እውን ነፍሲ ወከፍ ዘይናቱ መንነት ከይወሃቦን ዘይመልክዑ እውን ከይወስድን ተባሂሉ ንሕልና ዝፍትን ከቢድ ፃዕሪ ከም ዝተኻየደ መንፈስ ቅዱስን ሕልንኡን ምስክሩ እዮም ኢለ ፅሒፍያ ዘለኹ ንኩሉ ተጠቃልል እያ ማለት እየ ስለዚ ብዙሕ ኣርእስቲና ተንክፊና ዘለና ብዙሓት ሰባት እዮም ተላዒሎም ዘለዉ ግን ከከምቲ ዝነበሮም ተሳትፎ ኣብ ስራሕ ኢና ኣልዒልና ነቶም ዝምስገኑ ተመስጊኖም ኣለዉ ነቶም ዘይምስገኑ ድማ ክነመስግኖም ኣይንኽእልን ኢና ኩሎም በብታት ዝነበረቶም እያ ኩሎም እቶም ኣቦታት ንብሎም ከዓ ኩሎም ክምስገኑ ዝኽእሉ ይኮኑን ነታ ቤተ ክርስቲያን ዘዕነውዋ ኣለዉ ብሓላፍነት ዝሕተቱ ኣለዉ እንደገና ነታ ቤተ ክርስቲያን ዋጋ ዝኸፈሉ ከዓ በቲ ሓደ ወገን ኣለዉ ስለዚ በዚ መልክዕ እዚ እንተረኣናዮ ፅቡቕ እዩ ወይ ዝብል ንኩሎም ምክንያቱ ታሪክ እዩ ስለዚ ኣብ ታሪክ እንታይ ዶ ዝበሃል የለን ታሪክ ስለ ዝኾነ በቲ ክግለጽ በቲ ክቐርብ ዝግብኦ ይቐርብ ዘሎ ብኸምኡ ድማ ያነ ገሊፀ ዘለኹ ምክንያቱ እግዚአብሔር መስገን ኣብታ ስራሕ ጋዜጣ ስለ ዝነበርኩ ኣብታ መንበረ ፓትርያርክ ስለ ዝነበርኩ ኩላ እታ ኣብ መንበረ ፓትርያርክ ዝነበረት ካባይ ርሑቕ ዝኾነ ነገር ኣይነበረን ብኩሉ እንተ ብዙሕ እንተ ብሕደሲ ኣብቲ ውሽጢ ጉዳይ ነይረ ኣብኡ ድማ እቲ መፅሓፍ ትርእይዎ ኩማ ኩሉ ተሳትፎ ስለ ዝነበረኒ ስለዚ በቲ ዝፈልጦ እዚ ክብል ከለኹ ግን ከም ቀሊል ነገር ገይረ ዝሪኦ ኣይኮንኩን ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ካሕትተኒ ዝኽእል ምዃኑ ፈሊጠ እቲ ክበሃል ዝግብኦ ከከም መልክዑ ክብሎ ዝደለኹ ምክንያቱ ካሕትተኒ ዘይኮነ ድሕሪ ኢለ ካሕተኒ ከም ዝኽእል ዋጋ ከኽፍለኒ እውን ከም ዝኽእል ስለ ዝፈልጥ ኣነ ካብቲ ክበሃል ዝግብኦ ወፃኢ ዝበልክዎ ነገር የለን እቲ ክግለጽ ዝግብኦ ብልክዕ ገሊፀ ዘለኹ ዝብል እምነት እዩ ዘሎኒ
وصبو بزح تقيس على تا مصحف بزح تاريخ حيزالا كم اون بزح سندات حيزالا بزح سندات دبدابيتات زخونو بمنغستاو تكال دمص يخونو بتي منبر باتراريك يخونو ناي وغزت زحلفو زنبرو صحفات ورقات يخونو بزح نتاريخ كتقوم زخلو دوكيمنت حيزالا سلازي تاريخ اي محرني خمس بحال قاليمو تي دوكيمنت باكالون عقبكم ورخيبكم مصنيحكم يزارب سلازلو بعلون زارب زلو نطبታት دحزون አለው ማለት ንምጥቅላል ግን ካል ግዜ ክንመለስ ስለዝኾና ብዛዕባ እዚ ተኸታታሊ ብዙሕ ክንዕለሉን ስለንኽእል መምሕዳር ናይ ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ካብቲ መጀመርታ ዝበልኩሞ ኣብቲ ሕግ ምርቃቕ ናይ ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ነርኩም ይኹም ኣብ ግዜያዊ ሲኖዶስ ዝነበረ ኣብቲ ኮሚቴ እውን ነርኩም ይኹም ኣብ ዝተፈላለዩ ኮሚቴ ቆም ከሎ ነርኩም ኣብ መንበረ ፓትርያርክ ነርኩም ከም ዝበልኩሞ ኣብ ናይ ጋዜጣ ፍኖተ ብርሃን ነርኩም ኣብ ብዙሕ ቦታታት ነርኩም ይኹም እቲ መምሕዳር ኣብዚ መጽሓፍ ተገሊጹ ከም ዘሎ ሽግራቱ ዝነበረ ጸገማት ሁሉ ብዝተኻለ መጠን ገሊጽኩም ኣሎ ኣብዚ ሕጂ እዋን መምሕዳር ናይ ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ከመይ ኣሎ ኢልኩም ተኣምኑ ክንድቲ ዝተደኸመሉ ክጸፍፍ ኣለዎ መምሕዳራ ኣካይዳ ሕጋ ስርዓታ ዝበሃል ዝነበረ ካብ መጀመርታ ካብ 94 ዘለዓልኩም ነጥብታት ኣብዚ ሕጂ እዋን ተማሓይሻ ድያ ዘላ ከምኢላ ድያ ዘላ ከመይ ዝረኣየኩም ዘሎ ንምጥቕላል ዝብልናዮ 94 ናይ ኤርትራ ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ተባሂላ ክትቀውም ኮላ ወላ ሓንቲ ዝነበራ ይነበረን ወዲቆም ተሲኦም ቶም ኣቦታ ስዑ ዝነበሩ ምናልባት ካብቲ ፖለቲካ ከውፅዋ እንተኻኣሉ ኢሎም ሓሲቦም ኣብ ክንዲ መንግስቲ ሸይመለኹ እንዳበለ ጥራይ መንግስቲ ዘሾሞ ምቕባል እታ ቤተክርስቲያን ባዕላ ብሲኖዶሳ ወይ ድማ ቀኖና መሰረት ዝገበረ ምርጫ ከተካይድ ዝብል ሓሳብ ስለ ዝነበረ ግዜያዊ ሲኖዶስ ኢሉ ተማሂዙ ነይሩ ግዜያዊ ሲኖዶስ ማለት እንታይ ሓላፍነት ወሲዱ ነታ ቤተክርስቲያን ብማእከል ክመርሓ ዝኽእል ኣካል ተባሂሉ ይቆይሙ ግን ሲኖዶስ ዙን እንታይ ሽሙኽ ገብር ኣይከኣልን ማለት ክዕወት ኣይከኣልን ስለምንታይ እቲ ፖለቲካ ከቢድዎ ብልዕሊኡ ፀቂጡ ሒዝዎ ስለዚ ገለ እንተበለ መዓል ናይ ዝግመፅዮ ፍርስዎ ሲኖዶስ ገለብል መዓል ናይ ዝግመፅዮ ግን ፍርስዎ ዝኾነ ነገር ስለዚ ነታ ቤተክርስቲያን ብዛዓበየ መገዲ መዓል ናይ ዝግዮም ኣመሓዲሮማ መሪሖማ ክበሃል ይከኣል ካብ ጳጳስ ካብ ፓትርያርክ ንላዕሊ ናይ ዝግኽፍሉ እዩ ዋና ነዛ ቤተክርስቲያን እዚኣ ስጋዕ ብሂወት ዝነበረሉ ነዛ ቤተክርስቲያን እዚኣ ደቅሲ ተሲ ኢሉ ክመርሓ ፀንሐ ናይ ዝግኽፍሉ እዩ ናይ ዝግኽፍሉን ከም ናይ ዝግኽፍሉ መዓል ደራጎን ብግዲኦም ኩሎም ኮታ እቶም ኣብ ፖለቲካ ዝነበሩ ንሳቶም ብዝበልዋ ክትከይፀንሐ ዛ ቤተክርስቲያን ሕጂ ድማ ካብኡ ወፀትን ኣብያ ዘላ ተዓሊኻ እያ ዘላ ኣይወፀት እዛ ቤተክርስቲያን እዚኣ ሽም ጥራይ ሒዛ ተዋህዶ ትበሃል ዘላ እምበር ፖለቲካ ይሒዝዋ ዘሎ እቲ ፖለቲካ ኣብ ርእሳ ኣሎ ርግፅ ኣቡነ እገሌ ንብሎም ኣብ ቅድሜና ኣለዉ መን እዩ ምክንያቱ እቲ ፖለቲካ ብዝኾነ እንታይ እዩ እቲ ፖለቲካ ጥራይ ዝፃወት ዘሎ ሕጂ ንሕና ቤተክርስቲያን ኣላ ንብለ ሓሶት ቤተክርስቲያን ፖለቲካ ተቆፃፀራ ሽማ ኣላ ቤተክርስቲያን ግን ሕጂ እውን እንተኾነ እቲ ቤተክርስቲያን ዓትዒቱ እቲ ፖለቲካ ሒዝዋ ዘሎ ቤተክርስቲያን እያ ስለዚ ሕጂ ቤተክርስቲያን ኣላና ክበሃል ኣይከኣል ኣራይታ ውሽጢ ዓዲ ዘላ ፖለቲካ ሒዝዋ ኣሎ ኢና ንብል ዘለና ኣብ ስደት ዘላ ካብቲ ናይ ፖለቲካ ምሕደራ እውን ነፃ ወፂና ኢና መንግስቲ እውን ኣባና ኢዱ ክእት የብሉን ትብላል ኣብ ስደት ዘላ ቤተክርስቲያን ኣብ ስደት ዘላ ቤተክርስቲያን ምሕደራ ኣፅፊፋ ዝብል እምነት ኣለኩም ድዩ ከመይኩም ትርእይዋ ኣብ ስደት ዘላ ቤተክርስቲያን ሓንቲ ክትገብር ኣይከኣለትን ሓንቲ ኣብ ስደት ዘለና እውን ኣይጠቐምናን ንሕና ቶም ኣብ ስደት ኣብ ነፃ ሃገር ኣለና ንበሃል እውን ተሰማሚዕና ወይ ድማ ሓደ ድልዱል ዝኾነ ማእከልነት ሰሪሕና ክንከይድ ኣይከኣልናን ንሕና እውን እንተኾነ ነፀብራቕ ናይ ተብዓዲ ዘሎ እዩ ንሕና እውን እንተኾነ ካብ ተብዓዲ ዘሎ ብልሽውና ዝሐሸ መገዲ ንኸይድ ኣለና ክንብል ኣይንኽእልን ኢና ምክንያቱ ዝግልፂ ዝኾነ ነገር እዩ ኣብቲ ውሽጢ ኣቲና ክንዛረባ ይንደሊ ምናልባት ዘይምስማዕ እውን መሊሹ ከምፃልና ስለ ዝኽእል ላዕሊ ይዘረብ ድሕሪ ዓዊልና ንዛረቦ ድሕሪ ተባሂልና ግን ኣብ ደገ ዘሎ ሕመቕን ድኻምን ስንፍናን ቆፂርካ ዝውዳእ ኣይኮነን ዕዳ ነቲ ህዝቢ ኣብ ፀገም ኢና ኣቲና ዘለና እምበር ኣብ ደገ ኮይና ዝገበርና ዝዓበስና ነገር የለን እንታይ ተገይሩ ካልእ ስትረፍ ደቅና እንታይ ናይ ቤተክርስቲያን ተዋህዶ ሕማም ፀገም ናይ ቤተክርስቲያን ተዋህዶ መሰረቱ
أبزو كله زبص حنتاي دحريلنا دقا غيرا كتعبي سلازي كالت يا زابط كريستيان زيا دكا كوتاليخ خوينا مع عبي دكي خنيشا خوينا مع عبي دكا اسلام خوينا مع عبي جون كلهم دكا توهادو اقول يوم زعبي امكتا بربعه ويا بثمانيه مسوسو دكا توهادو ابرخا كل كل يوم زغبرو يتعب تخسي عدل زغبرو نالباس يابر فقيد لهم وي كبرعو خلوكم للسوام وي دما ابو خيتم رعوهم كثر في كل يوم نازيزهم دقزوا لنا خنعريون سرعات كانوا تحزون قبعنا نيرو كان انت ترفيه ابدقي حدا سرعات حدا دقنا نعبيلو مسرز حدا خسرحنا زخل حنطات كم حنطات قبعنا نيرو نزغ نقبرونا كأننا قولوا عدا بيتخسيان اكوبلو ومن تام تقبرو زلو چاوي سرعات حيزو دقنا دق بيتخسيان كوينون كعبي زخولهم نزغ نقبر كي لا تنبرون حدق نقر غيرنا نيرنا مالتي اي تقبرن كجبر ايرانا نزوم سلازي ابدا قومكم نقر تقريلنا خنزارباني خلينا سلازي زين لهم مخبي قرنا خبي انتينا هنا خنزارب مبر انت حقي خمو خنزارب تنخيل عاولنا خنزارب مفتنا عاي تخالن قن نسونا كأنا سلازي نزغ نقبر دحر زي كأنا قوم نقر قبرالونا وي قوم نقر قبرالونا خبي لنا خنزارب نخل ስለዚ ኦርቶዶክሳዊት ቤተክርስቲያን ብውሽጥን بعدን ዘላ ካብቲ ግዳማዊ ስዕላዊ ኣለና መባል ሓሊፉ ከምተን ካልኦት ኣብነት ናይ ግብጽ ቤተክርስቲያን ኣብ ምሕደራ ዘለዋ ኣብ ደቃ ምዕባይ ዘለዋ ከም ዝኽጠቕሱ ጸናሕኩም ካልኦት ኦርቶዶክሳውያን ውን ከም በዓል አርመን ሶሪያ ዘኣመሰላ ኣጋባባትን መገደን ኣለወን ካልኦት ኣብያተ ክርስቲያናት ኦርቶዶክስ ናይ ባይዛንታይን ተራእና ውን ኣጋባባት ኣለወን ناتنا كنت أيتأجم كوين زلوا بوليتيكا يبليو نتني عادي يحميو أبدأ خوينا خان بعلنا جن نتهزبنا نصور بزخونا مجدي تسفاز هبنة هزبي من إسيات زحقوف نتهزبون وانجيل كتس أنا نعزخل نبعلات أبدأ جزلاون كبوليتيكا ناس أوزيا أقل قلوتا أو وانجيل مزبولكم وما أكل زجبرن أتوكرو زجبرن حقاف زخونا مجدي نخيه اللوا كأسألي زجبر زلوا ننحدد كام بللعن من خاصن نتابع كريستيان سلام ذهبا أي مثلا سلازي تقصكمون تبت مصحف كمون بمولو أنا نبع عليك رأي أخذلهم كندي فرم الشلا نيوش إن نيدجن كابتن صحفكم مزلهم بزهر حقيقة زخدتن زت عريتن زت محايشة بيت كريستيان كن رأي زي مخالنا سمعكم كأن زخم زهلو ردوا نجاري سلازي مودة تطولوا اللي كنا بخم كبر فمو أبقى سالجن نسمعتنا قال بزعبز مصحف قال حزنا لهم سقاب نمصر كنفان وأنا أنت عزبل مصحف بزوح الطاقة العلى اليوم سلازي أدراسي أبو قد يفصل زلخو بفلا يتوم صحيفهم دخلوا إيميل جيرهم تصحفوا لي بتاع مصبغ إسلام انتهي عبتي مبهال كنا مهارون خل قنعرين خل بزوح سلازخونه تقدي سوم عم بيبو ما بكند السق زبلو بحطوا ملكع سلمنتاين زبل حطوا أقربهم كصحفوا لين تخيلوا بتعمل دس بلني مغنياتو تقدا كلها هنايو الذي كلها هنا بنجبرو تساتفود مايو حدا وصيت هاوز خون سرح نسرح نخيل نبر تزاريبك سرح مالت هيكونن الذي عبيت خريستياننا صقم الله صقم بيت خريستياننا خنفلك كنكل اللهنا تراي ابو خلنا بيت خريستيان بصحام ممصا تراي ሃይማኖት አለውን ዘብል አይኮነን ስለዚህ ሃይማኖት አለውና ቤተ ክርስቲያን ለሐና ክንብል ተዳዕ ኮይና ብቀዓብ ቀኖና ረጊጻ ተኸይድ ቤተ ክርስቲያን ከፖለቲካ ነፃ ዝኾነ ቤተ ክርስቲያን ከተልወና ተኻለ ጥራዩ ፖለቲካ ዝቋጣጠራ ቤተ ክርስቲያን እንዳሃለወትና ግን ቤተ ክርስቲያን አላትና ልብልተኮና ነፍስና ተዓሻሽ ዘሎና በእግዚአብሔርካ ከጠይቀና ይጽባህ ምክንያት ዛ ቤተ ክርስቲያን ዚያ ካሊ ተቋጣጠራ ካሊ ይሕዝዋ ዘሎ ንዕላ ግን ቤተ ክርስቲያን ንብላለና ቤተ ክርስቲያን ክኸውን አይክእልዩ ዛ ቤተ ክርስቲያን ዚያ ኣብ ሓደጋላ ኣፈተና ዝመልኦ ኩነታት ያ ብጸቢ ቢያ ተሐልፍ ዘላ ስለዚ ቤተ ክርስቲያን ዚያ بخلع الزراربا تقويا زلا زردعت دليا زلا سلازي دقاينا نبل دحر خوينا زابي تخريستيان زيا خب زلاتو صقم علقيقنا ناي بحق بيت خريستيان كوينا وانجيل سبخ او وانجيل زرغيصا دوز ولا بيت خريستيان كوينا خطركب تدا كوينا كلنا نخلو خنغبرالونا خنغبر تخوينا ግን እቲ ይህን ምን መባል ክርከብ ክخلالو ስለዚ አኔ ንخمزي ከጀምረና እንተ خዓለ ብምባል መጽሐፍ ጽሒፈ ዘለኹ እምበር ጽቂሉ
مصحف تصحيفو نسب تزرقح تودي مالي زي ما بقسو خوينو حمامنا ري حمام بيت كريستيان يا ابو مصحف زي تصحيفو زلو من بعد بيت كريستيان زي حمام الله حي مالا مونتاي نغبر زي بيت كريستيان زي خابتي حيزوا زلو صقم كتوصل دحر خوينا انتاي خنغبر نحنا خم دقا انتاي خنغبر يتي زدل خبانا زول حتى العلنا زي بيت كريستيان زي بقدسنا في التاريخ يزلو عابت قدسنا عابت بتاريخ في القدسنا ختملس تخوينو كلها هنا بحبر بنقبرو سراحيو تي عاود كركب زخل مو طراي نوره مصحف تنيبو يلو خم الكا طراي زودا زيكونس مو حمام الله بيت كريستيان زغولو زي حمامي قنزاج زارب زلو مبار قاب زي حمام قنزان زي تلاقق وي نصا زخونه بيت كريستيان كتلونا انت دا خوينو كنزارب كنكيل اللونا صقماتنا بخمين نفتحيهم ابزبلا تكونا كنزارب اللونا امبر طعيمنا خمزلونا خوينا كنزارب قنا عيكونن بيت كريستيان او حدغا يزلا بيت كريستيان او حدغا حساب زلا دما نحنا طعيمنا لو قسينا لونا خنبلا ينخلينا سلازي كابز حمام زي بيت كريستيان كتوصل تخوينا بتعمر موطاز بحال يلن كنسرح كنكيل اللونا سلازي ازي حزبنا خفلطو خلالو زبل امنت يزلوني ودما زبل تسفا يزلوني حراي سلتي صنحنا غزي دغيمنا املاح نمسغنو انكو عدما نزي ابقعكم نزي ارايكم كبلكم دلي تاريخ بيت كريستيان ناي مجمرتا مصحف كم مخان متن بزح حبريتان بزح ملእختن نزمص تولد دما كمهارلو زغبو مصحف كتدالو مبقعكم سليهم ناملاخ نمسغنو مبار تخاتلتي مدب برهان ونجيل مس بونا ليك كهنات ابوش تخلو ماريام مركازيون قداماي علال زصنحنا نمبغس دخون ابزي دو كنبلو انا لت مصحف غزيخم كتنببو كتمرمرو كتمهارلو تاريخ بيت كريستيان كما كم زنبره حجون تايد صبينا زلو كاو خنمهار تسفا يغبر قداميتي تزرغحلو اب كبر بعد مدهاني عالم بيت كريستيان مانشستر اب دغماي تنساي قدام علت 26 بوقعي كاب نغو زجمره مدب بصلوت قداسيه سغاب مشت نوح ساعات زوسد مدب كهلونا ايو ابتفلي مدبات بروجراماتنا دما مصحف ابوشي تخل مريم مركز صيون بيت كريستيان توحدو بمعبل بوليتيكا ختحقن زنبرو تعامتات زبل مصحف بوقعي كمرقي كاو زلو سومن قدام دما علت سلسته ناي غومبت اب شودن كتما اوبسالا نغوز جمره مدب بصلوت قداسي كوم دما ዛ مصحف تزرغحلو مدب ابوش تخل مريم اداري مالو اب شودن تركبو اب كبابي تركبو دما مسانا اب تمعتتي حبيركم كتوعلو بزغاطامزي منفساوي ادمينا نقربلكم دغيمنا سلتي زنبرنا غزينا املاح كبر يخنو بروخ غزي بروخ قنيات